سعيدة بلقائكم من جديد. مرحبا بكم معايا في وصفة جديدة وفيديو جديد، إن شاء الله ينال الإعجاب ديالكم. غادي نقترح عليكم دي تارتولات بالتفاح، لكن على شكل حريشات كيجيو أكثر من رائعين. نتمنى أنكم بالفعل تجربوهم وتردوا عليا الأخبار. الى اول مره كتكتشفوا القناه ديالي، فالاسم ديالي هو هند. كنقدم وصفات ديال الطبخ، ديال الجمال، وكذلك ديال الديكور. ومؤخرا وليت كنقدم وصفات ديال الناس اللي عندهم حساسيه في الاكل، وكذلك وصفات صحيه. بقاو معايا ما تمشيو فين باش تكتشفوا معايا تفاصيل هذه الوصفه، وكنتمنى لكم فرجه ممتعه. بالنسبه للمقادير، فالمكون الرئيسي فيه هو سميده رقيقه باش كنديروا الحرشه اولا بغرير. عندي هنايا كاس عنبه من زيت نباتيه، سكر فاني قيمه 5 غرام. عندي هنايا كاس شاي دائما بكاس العنبه ديال الكوكو. عندي هنايا كاس شاي دائما ديال العنبه ديال سكر سنيده حبيبات رفيعه، وكاس هذا ديال الحليب اللي ضفت ليه بعض القطرات ديال الخل باش يصبح لنا رايب. ممكن تعوضوه بياغورت. وهاد غادي نحتاجو كذلك 2 كيسان ديال السميده، 2 اكياس ديال الخميره الحلويات اولا بيكين باودر، اولا 15 غرام ديال خميره الحلويات. هنا غادي ناخذ الرايب ديالي ونضيفو الكاس ديال زيت نباتيه. نخوي كاع الكميه كامله. ممكن كما قلت تعوضوه بياغورت طبيعي، اولا الا عندكم الرايب، اولا مثلا اللبن كذلك، اولا ياغورت بطيبه الفانيلا كذلك كيتواتى معاه. كان متوفر عندكم ديال التفاح كذلك لما لا، ممكن تضيفوه، اولا ديال الايجاص حتى هو بطيبه الايجاص حتى هو كيجي رائع في هذه الوصفه. غادي نزول ما تبقى من الكوكو اولا جوز الهند. نضيف كأس ديال السكر ذات حبيبات رفيعة، من الأحسن باش دغيا يذوب لكم ويتخلط لكم مع باقي المقادير، خصوصا أننا حنا غادي نستعملو ضراب يدوي. كما غتلاحظوا حاولت نبسط هاد الوصفة. هنا ضفت سكر فاني 5 غرام من سكر فانيلا. غادي نخلط خلطة خفيفة ودغيا غادي تشوفوا معايا كتنسجم كاع العناصر كلها مع بعضياتها. فكما قلت حاولت انني نستعمل يعني مقادير اللي هي بسيطه، وكذلك نخدم بطريقه بسيطه باش الكل ان شاء الله يستافد ويجرب هذه الوصفه، لانه بالفعل كتجي اكثر من رائعه. هنا غادي نضيف 15 غرام من خميره الحلويات اولا بيكنج باودر، اولا الا عندكم 2 اكياس من خميره الحلويات من فئه 7 غرام فاستعملوا الاكياس بزوجهم. غادي نخلطها تاهي تخليطه خفيفه، وغادي نضيف الكاس الاول من السميده. ما غاديش نضيف 2 كيسان في آن واحد، لانه على حسب السميده كاين اللي دغيا كتشرب كاين اللي ما كتشربش دغيا. فانا كنصحكم انكم تضيفوا الكاس الاول، والكاس الثاني غادي تضيفوا غير شوي بشوي، يعني كميه قليله في الاول حتى تتحصلوا على واحد الخليط اللي يكون القوام ديالو عاقد. فضروري يكون عاقد، ما ديروش يعني واحد القوام اللي هو يكون خفيف. وغادي نقول لكم علاش من بعد يعني في هذا الفيديو غادي تشوفوا معايا. خلطت هنايا السميد مع باقي العناصر. غادي نوزن الكأس الثاني، وغادي نضيف فقط ثلث بثلث، يعني ثلث الكمية. وغادي نبقى دائما كنحرك، لانه القوام ما خصوش يجيكم قاصح، وفي نفس الوقت ما خصوش يكون عاقد، عفوا ما يكونش سائل. ضفت الثلث الثاني، وغادي نضيف الثلث الاخير من السميد الناعم. ممكن تعوضوه بالفينو، فتا هو كيجي رائع في هاد الوصفه. او يعني يجوز انكم تستعملوا يعني الفينو لما متوفرش عندكم السميد الناعم. الى لاحظتوا فهي وصفه اقتصاديه لكن ألذ ما يكون. هذا هو القوام اللي بغيت نحصل عليه كما كتشوفوا. خديت هنايا تفاحه متوسطه، عصرت عليها الحامض من بعد ما بشرتها بهذا الشكل هكا. يعني رقيقه بزاف. خديت هنايا هاد ليمون ديال لي طاخ دهنتهم بالزبده عفوا بالزيت نباتيه، وكذلك رشيتهم بالسميد اللي يكون شويه غليظ. ومن بعد غادي ناخذ واحد الكميه، يعني خديت هنايا تقريبا باش يكون عندي العبار مقاد، خديت هنايا هاد المعلقه ديال الايس كريم، وكنوضع نفس المقياس في هاد لي مول هادو.
والغايه من انه القوام ديال الخليط يكون عندنا عاقد، باش ملي نوضعوا ان شاء الله التزيين ديالنا اولا نزينوا السطح ديال هاد لي طاخت هادو اولا لي طاختولات بالتفاح، التفاح ما يهبط ليناش لتحت ويتحرق لينا. فهذا علاش، او هذا هو السبب علاش قلت لكم القوام خصو يكون قاصح شويه. خديت هنايا اللاطه الثانيه اولا الصحن الثاني اللي وضعه فيه هاد لي بول، وغادي نبدا كنصب بهذا الشكل هذا. فالطريقه سهله كما كتلاحظوا، وكذلك المقادير بسيطه واقتصاديه. ما عندكمش بودره ديال عفوا الجوز الهند، ممكن تعوضوا كذلك ببودره اللوز الا كانت متوفره عندكم، وتنسموه كذلك بالروح ديال اللوز عوض السكر فاني، كيجي اكثر من رائع. كذلك ممكن تعوضوا التفاح بالاجاص. هنايا غادي نحاول نوضع نفس الكميه لان الخليط ما بقاش عندي فيه بزاف، فكنحاول انني نساوي الكميه كامله. نقاد شويه هادو اللي ضفت ليهم بهذا الشكل هكا، نضربهم ضربات خفيفه. وغادي ناخذ هنايا التفاح، حكيته في الموندولين، وغادي نوضعو بهذا الشكل هذا تيجينا بحال دي تارتليت او بوم اولا طورطات بالتفاح. ممكن كذلك تزينوا السطح ديالهم قبل ما توضعوهم في الفرن باللوز، فكيبقى لكم الاختيار. بالنسبه لي انايا ما يمكنليش نستعمل اللوز في هذه الوصفه، نظرا لان الابن ديالي عنده حساسيه من اللوز وجميع المكسرات، فداكشي علاش اولا هذا هو السبب اللي خلاني انني ما نوضعش اللوز. تنوضعها بهذا الشكل هذا، طريقه جميله ومزينه. وإلا قطعتوهم يعني رقاق كيعطيكم هذا المنظر هكا جميل. كنوضع وحده على وحده وكنحطهم في آن واحد فوق السطح بهذا الشكل هذا. كما كتلاحظوا كيجي المنظر رائع. غادي نبقى انا مستمره بنفس العمليه حتى نكمل الكميه ان شاء الله اللي عندي ديال هاد لي طاختولات. نعاود نذكر الفرن شعلته درتو على درجه حراره 160. وها هما دو الكميات كلهم زينتهم كما كتلاحظوا، ما بقى لي الا ناخذهم للفرن ان شاء الله. من بعد ما خرجت لي طاختولات ديالي دابا هنايا راه هما باقيين سخان، تيكون هذا الشكل ديالهم مباشره من بعد ما تيخرجوا من الفرن. غادي ناخذ شويه ديال المربى ديال المشمش اولا ديال لي زابريكو اولا المشماش، اللي غادي نسخنو مع شويه ديال الماء الزهر باش نزين السطح. من بعد ما زينتهم اولا دهنتهم بالمربى ديال المشمش اولا ديال المشماش اللي ذوبته مع شويه ديال الماء الزهر، دهنت لهم السطح ديالهم. كيكون هذا هو الشكل النهائي ديال لي طاختولات او بوم اولا لي طاختولات بالتفاح على شكل حرشه. نتمنى تجربوا هذه الوصفه اللي اقترحت عليكم اليوم في البيوت ديالكم، وما تنساونيش بالتعليقات ان شاء الله بالنتيجه اللي وصلتوا لها بعد التجربه. عجبكم الفيديو ما تنساوش توصلوا لاكبر عدد من اللايكات وتشاركوه مع الاحباب والاصدقاء. اشكركم بزاف على المتابعه، والى اللقاء مع وصفه جديده، فكره جديده، وفيديو جديد.